السلام عليكم، على السلامة، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا ملاح ومهنيين. اليوم ان شاء الله حندير لكم وصفة متوم. صدقوني جا بنين بنين بزاف، ومرقة تاعو جاتني صافية ما جاتنيش كحلة. نتمنى تشوفوا الفيديو حتى الاخر. بسم الله. توم يجي بلحم غنمي، انا حنديرو بلحم بقري. خديت هنا اللحم حسب عائلة تاعي. عندي التوم، مغرفه كبيرة تاع السمن، والسر من الاسرار تاع التوم حندير له شوية بصل باش تجي la sauce ثقيلة، وعود قرفه ورشه تاع كمون، فلفل كحل، وحميصه طيبة نص طياب، ومغرفه كبيرة تاع الزيت. حاجة الاولى نحط في المرميطه، نحط الزيت وهذاك السمن نخليهم يسخنوا، ومن بعد نحط هذاك اللحم نخليه يتقلى عليه مليح، من داك نقلب فيه. بعد ما تقلى لي هذاك اللحم مليح، نضيفوا له حبه بصله صغيرة مرحيه، ما تضيفوش بزاف البصل باش ما تجيكوش ثقيلة، مع الثوم نخليهم يتقلاو. هنا راح نحضروا الكويره تاع viande hachée. خديت هنايا اللحم مرحي مع الثوم، ضفت لهم مغرفه صغيرة تاع السمن، وضفت لهم مغرفه كبيرة تاع الزيت، وخبز اليابس مرحي شوية زوج مغارف، ونضيف حبه بيض، وضفت هنا فلفل كحل ورشه تاع كمون، ونخلط كامل هذاك الخليط. يجيني شوية جاري، نخليه يريح ومن بعد تيك نولي له. هنا هاوليك تجي جاري، ما تخافوش منه، خليه يريح ومن بعد نولي له. نعاودو نولو المرميطه. ضفت هنا عود قرفه صغير، رشه تاع كمون، ورشه تاع فلفل كحل. نضيف هنا حميصه ماشي طيبة، طيبة نص طياب، ونص مغرفه الملح. الملح ديما نقول لكم حساب عائلة تاعكم. بعد ما تقلى لي كلش، نضيف الماء حتى يتغطى عليه هذاك اللحم ونخليه يطيب. هنا نعاودو نقولو هذاك la farce. واش نسيت؟ نسيت الملح. نسيت هنايا الملح، راح نضيفو معاكم. هنا حنشكلهم كويرات، نوزنهم 25 حتى 30 غرام. بصراحة انا وزنتهم 25 غرام. باش ندير لهم نضيف، حطيتهم في ال moule تاع الكوشة ولا تاع ال four، وضفت لهم غرفة كبيرة تاع زيت، ونخليهم يطيبوا في ال four حتى يتحمروا لي شوية، ماشي يتحرقوا، يتحمروا بك شغل يتقلاو. هنا هاي لك كيفاش طابولي، ها كيفاش تحصلنا عليهم. دوك واش راح ندير، راح نضيفهم لهذيك المرقه بعد ما يكون طاب لي هذاك اللحم. نضيفهم كامل ونخليهم يكملوا طياب. هنا اخيرا طاب هذاك متوم. هاوليك طاب لي هذاك متوم. دوك نوريه لكم صحن التقديم. الوصفة الاصلية بكري كانوا يطيبوه باللوز، اللوز كي ولا غالي اللي يدخلوا له الحميصه، هي وصفه تاعو الاصلية تندر باللوز. وتانيك على سماوه متوم، ماشي على جال التوم، على جال توامين، على جال اللحم و viande hachée. هذه هي وصفتنا تاع اليوم. مرقه شوفوا جاتني هايلة وصافيه، واللحم طابلي، وصدقوني بنه بنه تاع العرس. نتمنى ديروا les j'aime و commentaire و partager مع le groupe. محتاجه سوايع تاعكم. شوفوا les vidéos تاعي باش يطلعوا لي سوايع باش تنجح لي القناة. يعطيكم صحة اللي تبعتوني، صحة فطوركم، بسلامه، سلام عليكم.